بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا ما ضل صاحبكم وما غوى والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى سبحان الله إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى سبحان الله وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى وهو بالأفق الأعلى سبحان الله ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى سبحان الله ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى سبحان الله عندها جنة المأوى
عندها جنة المأوى آمنت بالله صدق